بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله. تكبير تكبير. والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله. والأرض وما ضحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. ما شاء الله.